الدنيا كمنزل مستأجر، مهما ظننت أنك تملكه فأنت مخطئ، ستغادره يوما ما مهما حاولت التمسك به. أما الآخرة فهي منزلك الأبدي، فاحرص على بنائه بالصالحات، فإنك ستظل تحت الأرض مدة لا يعلمها إلا الله. في ذلك العالم لا مجال للعمل النافع، فلا تسعى في دنياك فقط، بل اهتم بدار الآخرة. هناك أناس بسطاء يعيشون بيننا، لا مال لديهم ولا جاه ولا منصب، لكنهم يملكون كنوزا في السماء. قصورهم تبنى وبساتينهم تزرع، فاعملوا كثيرا في الخفاء من أجل الله، وكونوا محسنين حتى وإن لم تجدوا إحسانا في المقابل، ليس من أجل الناس بل لأن الله يحب المحسنين. ابتعد عن الحقد والضغينة، واحتفظ بقلب طاهر، فالحياة أقصر من أن تضيعها في الكراهية.